المقابلة كنا منتظرين تكون صعبه. تنعرفوا الفريق الخصم، une équipe rodée، القوة ديالهم في الاطراف وفي milieu terrain. حاولنا ما امكن désactiver le circuit préférentiel ديالهم ما امكن. في بداية المباراة ما استطعناش، كانت عندهم la possession، دازونا في الاطراف، ils ont balancé beaucoup de ballons dans le box. heureusement كنا حاضرين، sinon ما كانش تهديد حقيقي. حنا في الشوط الاول اعتمدنا على المرتدات، voilà، parce qu'ils ont laissé beaucoup d'espace. لكن هذا الماتش زعما بعيدا على le plan du jeu، كيفاش كنا، comment on a contré le plan du jeu adverse، زعما ماتش تربح ب la grinta، ب l'état d'esprit. الخطاب ديالنا كان واضح، ما يمكنش توقف البطولة لمدة واحد 60 يوم او اكثر ومازال ما ذقناش طعم الفوز ومازال ما هديناش الانصار ديالنا او فوز هذا الموسم. donc voilà، باش نبقاو sur une bonne note. انتوما شفتوا، كنا في avant-dernier du classement، دابا دزنا le milieu du classement. زعما pour vous dire، زعما البطولة ديالنا متقاربة بزاف، وبين le haut du tableau و le bas. زعما دائما اقول بان خصنا ننتظروا الثلث الاول من البطولة باش نعرفوا الفرق اللي غادي تلعب على البوديوم. حنا الاهداف ديالنا واضحه، نديروا فريق تنافسي d'ici le mercato. bon voilà، هنيئا اللاعبين، هنيئا جميع مكونات النادي. merci les ultras ديالنا، الجماهير اللي حضرات كلها، ساندونا وثقوا فينا. voilà، سيناريو لم يكن منتظرا بعد الطرد. bizarrement après الطرد استطعنا باش نسجلوا. bon voilà، هذه هي طنجه، زعما تيوقع داكشي اللي ما تنتظروش.